مرحبا بكم في القناة. اليوم غادي نصاوب معكم هاد المخمرات معمرين بدقيق القمح الكامل والفينو، كيجيو رائعين ولذاذ وبنان بواحد الحشوه اللي اقتصادية. تبعوا معايا الطريقة. واحد القصريه كنديروا فيها الدقة ديال الفينو مع ديال الزرع، كنغربلوهم مزيان، كنزيدوا عليهم الخميره الملحة، كنكهوهم بالزعتر وكنخلطوا هذاك الخليط ديالنا. بعد كنزيدوا واحد المعلقة ديال العسل كندوبوها في الماء وكنخويوها على الخليط ديالنا. كنجمعوا الخليط ديالنا بالماء دافي، كنجمعوا العجينة ديالنا. من بعد كنضيفوا واحد المعلقة ديال الزيت وكنحاولوا نجمعوا هذيك العجينة ديالنا كما كتشوفوا، كتبغي شوية دليك، كنحاولوا ندلكوها وكنضيفوا الماء وندلكو حتى كنحصلوا على واحد القوام اللي مناسب. صافي كنديروا شوية ديال الزيت، كنخليو العجينة ديالنا تخمر. ندوزو نوجدوا الحشوه ديالنا اللي فيها القرعة، البصله، ال courgette، الفلفله، العطريات، الثومه والشحمه. صافي واحد المعلقة ديال الهريسه، شوية ديال الزيت، كنديرهم على واحد النار اللي هي متوسطه، كنغطيوهم بهذيك الغلاقه باش داك الصهد ديالهم كيرجع عليهم. بعد كنضيفوا الشحمه، كترجع لنا واحد الحشوه اللي معلكه، غنخليوها على جنب حتى تبرد. غنديكازيو العجينة ديالنا كما كتشوفوا وندوزو نقطعوها كويرات باش نشكلوهم. صافي غنمسحوا الطبلة واحد المسحة خفيفة وغادي نقطعوا العجينة ديالنا كويرات متساوية. انا قطعتها بهذه الطريقة. صافي هنا غادي نشوف اللي خاصها، غادي نزيدها واحد شوية، غادي نشكلوهم هكا كما كتشوفوا، غادي نغطيهم ونبداو نخبزوهم بالوحدة بالوحدة كما كتشوفوا. غادي نطلقوهم واحد شوية، نديرو فيهم واحد المعلقة ديال الحشوه بعد ما بردات، غادي نخبزوهم واحد شوية ونخليهم في واحد البلاطو. غادي نبدا نطيبوا الربعه بالربعه. صافي هنايا غندهنوا المقله ديالنا بالزيت وغادي نبداو نقلبوا الخبيزات ديالنا. فاش كيطيبوا كيجيونا على هذا الشكل، كيجيو محمرين ولذاذ وبنان. شوفوا كيفاش كيجيو من الداخل. يا سلام، بالصحة والراحة، ونشوفكم فيديو جديد، وما تنساوش تشتركوا في القناة.